وانا اللي بقول شو بيصير وشو ما بيصير. خاف على رزقك، اشتغل على الضيف. احنا بس للنكد. لك انت ما بتخجلي على حالك تحكي معي بهالطريقة؟ لك هي متجوزة، اولادها شباب. ليش امك خلت هيبة ولك يا بابا؟ بس منطبل لها ومنزمر لها وبنعمل لها ايدين ورجلين. سمعتي؟ ليش انسي دانا انت مفكرة انه السمعة بس بيهدك الشغلة؟ خافي على حالك تنتزع سمعتك، يقولوا انه ابوك آزم. هيك الواحد وراه راس هالقد. بعدين انت لازم يكون في حدا داعمك، في حدا ساندك. خلص انكتب فيني الضبط وخلص. وحده فلتانه مثلي. هذا ابن شوارع، ابن 60 كلب. لسه بيجيك نسوان عسل. ولك رقاصات رقاصات. اطلع اطلع لبرا. كيف بتخليها تطلع من البيت؟ سياد مين ولك حرامي؟ انت بنت مدير الجامعة. هي الكرسي المتفرد فيها لشو؟ انه كنت تكتب تقارير بالناس وتزتهم بالسجن. كرتي نايم الايام ولك يا صبوح. بس كرتك نايم. ليش عم يدفشونا دفش على السفر برا البلد؟ لانه الصيدليات عندنا ما شاء الله مثل دكاكين السمين. شو صار بالمناقصات؟ رشوة؟ عم بسرق؟ معلم بوسي. تركت لك 100 ليرة على الطاولة. مش كتار؟ شو اللي لفاك على هي الرقاصة؟ شو الغلط؟ أنا بجوز كون مقيدس ها؟ لك واحد مثلك فلتان، كل الوقت سكران وسهران بالكباريهات ومع الرقاصة. أنا ليه؟ خير شو صاير معك؟ واحد مشوه. بس ورود مش رقاصة، بس بتغني، يعني فنانة. عالج لا تعالج. بس أنت لازم تلاقي حل لنومتك بالغرفة معي. ما عاد تتحمليني هالفترة؟ أو أنهم لن يورثوا هذه الملفات لأبنائهم. يعني ما نتحمل تجينا شغالة تقعد فوق راسنا تراقبنا وتتدخل بترباية أولادنا. بس هناك يا عيني لا في جيران ولا في صوت ولا في حدا يرد عليك الصوت. البحث العلمي عنا ما بيتجاوز مرحلة الورق للواقع. بس لا تفضح حالك قدام الشباب، ما تعرف تقراها. ولك طلعني. لسه بدك تطلقي؟ اكتب لي حالك مطلقة بالثلاثة. اللي بيجيب سيرة الجن بيشوفهم بالمنام، ولا التجاوزات تبع المحاضرات المسجلة من وراء الأساتذة وعم تنباع للمكتبات. والله يا أبو كمال آخر شوفي شفتها سرقة مثل اللي عم بتصير عندك هون. بنتي أنا بالديسكو. أنت ما فيك ترافقي هدول العالم. مو حضرتك اللي بتعلمني كيف أتصرف. لك كيف دول بتكون خسرانة بالعراق مثل أمريكا وبتوهم بالإعلام إنها هي ربحانة وانتصرت؟ أبوكي وراكي مقلع عيدانه. ما بتقرب عليها. إذا بصير لها شيء لهالبنت رح شن ورح شن عن جد. قصدي romance يا romance أنت. نحن ما بلبق لنا romance. ولك الله يلعن أبو الأولاد على أبو اللي بيجيب أولاد. شو نايبنا منكم ها؟ غير الهم ووجع الراس. وين كنت لهلا؟ وين المشكلة؟ ما عم تفيقوا. وإمتى ناوية تفيقي؟ الوزراء فاقت وراحت على شغلها. كشف سرقة طالب الماجستير؟ اثنين اخذينا اثنين ويسكي please. معناتها هذا عم يشفط المأذون. مو على اساس بده يطرد ويقلع وما بعرف شو. شو؟ مش الحال يفوت؟ سكروا الباب. القصة بدها طبيب نفسي. وانا مريض. ولك هي اللي بدها طبيب نفساني. شهادة نفسية لكل دكتور. اخي انا خرطوش فردة من ايدك هي لايدك هي. كون خلص بح طارت النعوسة. بيتمادى مع النسوان على اساس طلع له يتمادى وما قصر. انت اللي بتلعب على المكشوف. بده يضل نفس الاسلوب تبع الكشكشه. طلعوا هون بيطبخوا قرارات الجامعة وهن عم يلعبوا شده. وحياتك لحتى خليه يطلع من فرقه ويفوت بفرقة. خايف من شيء تقرير من تقارير ابو حسام ينتعوا اياه يقوم يطيروا برا. انا ماني مجنون دكتور. انا عم لك انا ماني مجنون. هن بجوز يفكريني مجنون بس انا ماني مجنون، انا ماني مجنون، انا ماني مجنون دكتور. انا عم لك انا ماني مجنون. هن بجوز يفكريني بس انا ماني مجنون.